على السؤال. العمل الإنساني في حياتك. بص، هو العمل الانساني في حياه اي بني ادم مهم جدا، يعني احنا لو ما كناش هنحس ببعض فين، ايه لازمه ادميتنا؟ يعني خصوصا احنا كفنانين، ربنا بيبقى مدينا حته الاحساس دي شويه زياده عن باقي البني ادمين. الفنان الحقيقي الفنان الحقيقي المفروض هتلاقي دايما اقل حاجه بتاثر فيك، اقل حاجه ممكن تبكيك، اقل موقف ممكن تتاثر بيه. فالعمل الانساني ده شيء مهم في حياتنا. وزي ما قال بدر، لما انت بتعمل حاجه انسانيه بتحس ان انت بتزيد قوه، بتحس ان انت بتبقى محتاج للعمل الانساني ده اكتر من البني ادم اللي بتقدم له العمل الانساني. صح صح فعلا. انا بعتقد انه الناس كمان شايفين انه الفنان ده لازم يبقى في حياته اعمال انسانيه كتير، طبعا انه بيبقى فيه زي ما تقول مسؤوليه عليك، طبعا ان انت في حاجات لازم تعملها. اتحطيت في حته انك قدوه، الناس صح. بتقلدك، الناس بتعمل زيك في كل حاجه، فلازم طول الوقت تبقى عامل حساب ده. ده حلو. هذا القضيه ديال الاعمال الانسانيه خلينا ندوع عليها بزاف. هل انت كتلقى مساعدات من جهات معينه او الناس كتقدر تمد يد العون منين انت كتطلب منهم سيدنا معليش بغينا نديروا كذا او بغينا نديروا كذا؟ هل كتلقى هذا التجاوب من الناس او لا من جهات معينه؟ اكيد. كنت مؤخرا كنت مشينا حينا واحد الحفل مع مجموعه من الفنانين المغاربه بمدينه طنجه لصالح واحد دار الايتام، وغير بالصدفه كنت تلاقيت مع اللاعب الدولي ديالنا المغرب، اللاعب المغربي مرابط، نور الدين مرابط، اللي كان وجه له تحيه كبيره. مرابط اللي مشرفنا تا هو تبارك الله، لاعب النصر السعودي، يعني مشرفنا. فيعني تلاقيت انا وياه بالصدفه، قلت له انا عندي العشيه واحد الحفل، قال لي نمشي معك الحفل. قال لي ديال من؟ قلت له هذا حفل خيري، غادي نعاونوا فيه الناس اللي محتاجين. اللي جا مرحبا. وقال لي بسم الله، قال لي انا نعاون. الله. فعجبني هذا الجست. اللي جا بسم الله. فمشى معايا الحفل بدون تردد وعاونهم ماديا. كاين هو، كاين اشرف الزعر، حتى هو كيعاون بزاف. كاين مجموعه من الناس، حنا المغاربه وحنا الشعب العربي والاسلامي كله فينا هذا انك تعاون، تبغي تعاون. الحمد لله. فهذا نداء لكاع الناس اللي عندهم الفلوس انهم يعاونوا ولو بحاجه قليله. احنا فنانين يمكن كنعاونوا بوجودنا اكثر. صحيح. فهمت؟ بوجودنا اكثر، باصواتنا، برسالتنا، فهمت؟ بوجهنا اكثر. فاي واحد يقدر يعاون باي حاجه يستطيع بها يعاون. صحيح.